السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم هاجر من قناة اتش فاميلي. اللي لسه اول مرة يشوفني ما ينساش يعمل لايك وشير وسبسكرايب عشان يوصله كل جديد، واهم حاجة اللايك. تمام. جيت لكم النهارده فيديو جديد وروتين جديد. النهارده المطبخ انا كده بعمل لكم، يعني كده بصور دلوقتي بعد ما خلصت المطبخ. بس المطبخ كان يعني هتشوفوا انا مصوره كده حته في الفيديو اللي هو على السريع كده. فالمطبخ كان اللي هو ياكي ياكي خالص يعني. فهعمل النهارده المطبخ معاكم، وبعد كده اخش على التويليت اعمله على السريع كده. ويلا بينا، ويا رب يكون الفيديو خفيف على قلبكم وسريع. ويلا بينا نشوف هنعمل ايه. يلا بقى كده نقول بسم الله ونبتدي الفيديو. بصوا بقى كده منظر المطبخ، يعني ما شاء الله بجد. يعني انتوا شايفين كمية كوبايات رهيبة. المشكلة اللي انا كنت تعبانة جدا اليوم ده يعني وعايزة انام، يعني انا كنت مشكلتي اللي انا عايزة انام بس. فقمت سبت مواعين الغداء، اتغديت، واول مرة اعمل كده نادرا نادرا لما بسيب المواعين بتاعة الغداء. وهنا بصوا دي كده قرص. انا ببدأ دلوقتي الم يعني ايه الزبالة اللي حواليا وعشان اعرف اغسل المواعين. نادرا لما بسيب الدنيا تبقى عاملة كده، بس انا كنت عايزة انام. وكل شوية احط راسي على المخدة كده واقول ايه انا هنام نص ساعة واصحى. انا مش عارفة مين زي كده، بس النص ساعة دول مش يعني افكر بقى ده انا ورايا مش عارفة ايه، ده انا ورايا ايه، لغاية لما بقوم من على السرير. يعني ده لما بيكون ورايا حاجة انا ببقى كده على طول. فمش عارف مين زي بقى كده. هيثم بيقول لي قومي خلصي اللي وراكي عشان انتي ولا هتعرفي تنامي، وما بعرفش انزل وما بعرفش اخرج وما بعرفش اعمل اي حاجه في حياتي طول ما انا ورايا اي حاجه في البيت. وما كنتش متوقعه نفسي ان انا ابقى كده اصلا، يعني انا جوه نفسي ما كنتش متوقعه ان انا ابقى كده. بس مش بعرف اعمل اي حاجه. بص اصلا منظر المواعين كان يخض، يعني انا نادرا برضو لما بيبقى في مواعين كده. بص المواعين خلصت ازاي فجاه، والله المونتاج ده جميل. بس المهم بقى ايه، كنت بقول لكم ايه. المهم ان انا غسلت المواعين ومعرفتش انام. وفضلت صاحيه برضو ومعرفتش انام. يعني انا خلصت المهم برضو ومعرفتش انام، بس مش عارفه ليه. يعني اللي انا خلاص النوم ما راح من عينيا، مادام قاوحت مع نفسي والوقت اللي انا عايزه فيها انام راح، ما بعرفش انام بقى. آه بس كده ومش عارفه دوت ايه. انا بحس ده تعب عليا انا، يعني مش عارفه لما ليه بيكون ورايا فعلا حاجه. مش بعرف اعمل اي حاجه في حياتي، مش بعرف اذاكر لهنا ومحمد، مش بعرف انام، مش بعرف انزل لو ورايا حاجه اجيبها. على طول لو ورايا حاجه باخر هيثم كده يعني. المهم كنت عايزه اقول لكم ايه. كنت عايزه اقول لكم كل سنه وانتم طيبين عشان العيد قرب. النهارده خلاص 7 تقريبا، الوقفه يوم 19. مين بقى خلص حاجاته ومحتاجاته؟ بصوا هنا انا جبت الكيس ده، كنت جايباه احتياطي كده في اللي هو البريل ده. الصابون بتاعي خلص، فبجيب احتياطي كده في دولاب الخزين. كان كل انا بستخدم اوكسي او بريل، يعني كل الانواع بجيب كل. بصوا دي بتاع بغسل بيها كده، اللي هي شبك اسمه ايه، جايباها من عند عمته في السويس. يعني هي طريه قوي على الايد. السويسه او الدول السواحليه عارفينها، مش عارفه، او السويس بس انا مش عارفه يعني اسمها ايه. اسمها شبكه، آه، شبك مواعين، اللي هو بتاع شبك الصيد ده. بس هما بيستخدموه للمواعين هناك. بتبقى متينة وبتعيش وكده ومش بتدوب من المية وكده يعني، وبتتغسل وبتنضف. تسيبوها تنشف وبعد كده تستخدموها تاني. يعني انا بغسلها واسيبها تنشف ترجع جديدة زي ما هي وناشفة شوية كده. ما علينا. مين خلص شقته وخلص حاجته؟ انا لسه ما عملتش اي حاجه في الشقه. واستنوا بقى فيديوهات جايه بقى كده قبل العيد. هعمل حاجات في الشقه وهغسل السجاجيد، بس انا مش هغسل كل السجاجيد علشان انا في العيد الصغير كنت عاملاها. فهغسل بس مثلا بتوع اوضه الاطفال عشان احنا بنقعد في اوضه الاطفال كتير ولعبة هنا ومحمد. يعني الهرس كله بيكون في الاوضه. وهعمل حبه حاجات كده. المهم انا عامله الفيديو دوت وقلت بقى اللي انا دردش معاكم وانا بغسل المواعين كده عشان كنت زهقانه وعايزه انام ومش عارفه انام. بس انا هنا خلصت المواعين وهبدأ بعمل الرخامات والارض والحاجات اللي مش بتخلص دي. طبعا انتوا عارفين الحاجات اللي مش بتخلص. المهم هبدأ بقى معاكم اللي لسه مخلص حاجات العيد يبدأ كده يعمل اوضة اوضة. النهاردة 7 اهو،
يبدأ بقى يعمل اوضة كده، يمسك بقى من السقف فوق لغاية الارض تحت، يعني فاهمين؟ يمسك اوضة كده، يعمل الاول يزعف، وبعد كده يعمل مثلا الشبابيك الشيش من بره ومن جوه، وينزل الستارة يغسلها. يعني الحاجات اللي محتاجة غسيل يغسلها، الحاجات اللي محتاجة تتشال يشيلها. وممكن برضو تغيروا موكو بأي حاجة، اللي انتوا تجيبوا اي حاجة. يعني في ناس مش بتحس بالعيد، لا احنا مش بنحس انتوا حسسوا نفسكم بالعيد. هو طبعا العيد دلوقتي غير زمان، يعني زمان كان حاجة ودلوقتي حاجة تانية. بعيدا لو انتوا سامعين الكلاب اللي بتهوهو في الشارع دي، ما علينا. فانتوا جددوا لنفسكم، يعني انتوا ممكن تعملوا مود مختلف. يعني لو جبتي اي حاجة في الشقة، عارفين، يعني لو فازة صغيرة فيها ورد اتحطت على سفرة، على مثلا كومودينو، على اي حاجة، اي حاجة جديدة، مفرش جديد، حتى يعني لو ماديا ما ينفعش نجيب حاجة غالية قوي، ممكن نجيب مفرش من اللي هو بيتباع، اللي هو البلاستيك عادي ده، نجدد بيه منظر، نعمل بيه حاجة. يعني جددوا لنفسكم كده وغيروا المود يعني بتاع لنفسكم. بس حاولوا اللي انتوا في ناس كتير اسمعها بتقول احنا ما بقيناش نحس بعيد، ما بقيناش نحس برمضان. انا كنت هنا راميه اوكسي ديت، كنت خلاص خلصت، بس مش عارفه استخدم. اول مره استخدم اللي هي بريل اللي هو في الكيس ده، حاساه مش عملي قوي على الحوض، فغسلت بقى اللي هي العلبه ديت وحطيته فيها. بس بصوا الحركه المصريه الاصيله اللي هتحصل دلوقتي، اللي انا هامله الكيس بتاع البريل ده وهسيبه عشان طبعا استخدمه هو الاول. بص هامله ميه عشان كان في اوكسي، وكنت قلت في بريل في صابون يعني، فقلت حرام، مليته بقى وقلت لما البتاع بتاعت الصابون دي تخلص ابقى استخدمه بقى. اسمها ايه بتاع الزرقاء دي بتاعت الايس كريم، تخلص وكده ابقى استخدم الصابون ده الاول، وبعد كده استخدم اللي في العلبة. حركة مصرية اصيلة زي الخلاط كده والطماطم، عارفين انتوا طبعا. انا هنا خلصت المواعين وببدا اعمل الرخامات. المهم ركزوا في الكلام وركزوا يعني في العمايل، في الاتنين مع بعض. كنا بنقول كنا بنقول جددي باي حاجه. يعني انتي مثلا متجوزه ومخلفه وكده، فما الاطفال ما لهمش ذنب، اللي هم ما يحسوش. طبعا غير زمان، غير ايام زمان كده واحنا صغيرين كل حاجه مختلفه، بس الاطفال ما لهمش ذنب، اللي هم ما يحسوش الفرحه بتاعه البيت بقى والعيد. وممكن من غير ما نجيب اي حاجه، كيس بلالين كده ب10 جنيه، يوم العيد او يوم الوقفه نملى كده الارض بلالين، نعلق حاجات بسيطة كده، فرايح شوية كده يعني. بس فنحسس بس اطفالنا، ونحسس عشان احنا دلوقتي بنقول عن نفسي مثلا وناس كتير حواليا، زمان كانت ماما بتعمل كذا بص انا وصلت لحتة ماما دي، يعني اللي وصل الحتة دي يعمل لايك ويقرا الفاتحة لمامتي، تمام؟ وطبعا لكل امهاتنا واي حد فاقد مامته واموات المسلمين اجمعين. المهم كنت بقول لكم انا كنت بقول لكم حاجه دلوقتي. اه اللي احنا نفرح، يعني احنا زمان كنا بنشوف اهالينا بيعملوا حاجه، فبنقول مثلا ده ماما زمان كانت بتعمل كذا، كنا فرحانين بسبب كذا. نحكي مع بعض مثلا احنا وقرايبنا، احنا واخواتنا، اي حاجه ايا كان، نقول فاكرين يوم كذا لما في العيد كنا بنتجمع وبنعمل كذا. فنحاول نخلي فيه ذكريات كده في الميموري بتاعه الطفل يعني، تمام؟ في ذاكرة الطفل كده يبقى في ذكريات حلوة. ماما عملت كذا، بابا عمل كذا. كنا حركة البلالين ديت على فكرة حركة حلوة جدا، ساعات بعملها في انا ومحمد، بس بيفرقعوا بعد ساعة، مش بتهنى انا بيهم. بس فممكن نعمل حركة زي دي. انا مامتي كانت بتعمل كده على فكرة، كانت تجيب كام بالونة كده وانا صغيرة بس لما كبرت ولا بتعبرني يعني الحمد لله ربنا يرحمها. كنت مطلعة عينيها شوية بس لما كبرت. المهم آه المهم اللي احنا نفرح نفسنا اولا، وبعد كده نفرح ولادنا واللي حوالينا باي لمسة بسيطة في بيتنا. ولو امكانياتنا ما نجيبش اي حاجة خالص، كفاية النظافة. يعني ما نكسلش، ولازم نقوم، ولازم كل واحدة تتحرك وتقوم وتعمل اي حاجة في بيتها، وتعيش ولادها في جو نظيف وجو هادي شوية. هيحسوا يعني كلمة هادي دي بعيدا عن وقت المذاكرة ووقت العصبية، تمام؟ جو هادي يعني اللي هو مثلا احنا بنتعصب في اليوم ساعتين 3، بقيت الساعات بقى يبقى جو هادي. عن نفسي يعني، عشان انا لما بتعصب معرفش انا بعمل ايه. المهم
فنعيش يعني ولادنا ونعيش كده الجو بتاعنا في جو كده ايه هادي شوية ونظافة، فهيحسوا ويوم العيد دوت لما يقوموا كده وحاجة جديدة في البيت، مثلا ملاية جديدة لأوضة الأطفال. مش معانا مثلا نجيب الامكانيات ما تسمحش، ممكن نجيب يعني ما نجيبش للقط، نجيب مثلا لأوضة الاطفال في العيد الصغير، في العيد الكبير نجيب لأوضة النوم كده بأقل امكانيات، وكل واحد حسب الامكانيات اللي معاه طبعا يعمل. انا هنا رحت اهو على البوتاجاز، بس بنتكلم حبه واقول لكم انا بعمل ايه حبه عشان ما تتوهوش مني، بس او انا اللي بتوه، انا ساعات بنسى انا بقول ايه في نفس الوقت، يعني في نفس ذات اللحظه انا بقول ايه. المهم اللي وصل لغايه البوتاجاز يحط لايك. بفكركم كل شويه عشان انا بقى ساعات كتير قوي بلاقي مثلا عدد المشاهدات، انا هنا كنت بحط بطاطس في التربو، ساعات بلاقي مثلا عدد المشاهدات مثلا في الفيديو، طبعا القناه مش الكبيره قوي ولسه بادئه، انا كنت بادئه يعني بقالي سنه، بس لو انا كنت استمريت كل يوم فيديو كنت يعني بقينا في حته كويسه دلوقتي. بس انا بعمل بقالي دلوقتي مثلا داخله على ايه 10 ايام وبعمل كل يوم فيديو، فمثلا لو 200 مشاهده بلاقي مثلا ايه 10 لايك. طب اللي هو انا طب في ايه يعني مستخسرين تحطوا لايك؟ مش بفلوس على فكره، حطوا لايك. تمام تمام. بصوا بعد ما نخلص بقى احلى يعني حاجه والله لما نخلص وضعك الحوض كده وخلاص بقى يا كده خلصت، فاللي هو بقى ببقى هاديه. انا عندي لما المطبخ والتويلت بيكونوا نضاف بحس الدنيا هاديه، يعني الشقه بتتلم في نص ساعه. بس من هنا بقى انا هعمل الطرقه ديت الدخله عندي بتاعه المطبخ والحمام، يعني يعتبر بعتبرها من ضمن المطبخ والحمام او المطبخ اكتر يعني. دخلت بقى هنا على التويلت، اركز بقى في الفيديو شويه وكفايه رغي ولا ايه رايكم؟ انا هنا بحط هاربكت يعني بدعك الحمام وبحط هاربكت، وبعد كده ابدا بقى اعمل الحوض المرايه وكده، واسيبه بقى هو مع نفسه الكام دقيقه دول ياخد ويدي كده مع نفسه. انا هنا كنت مطلعه السلكه اللي هي السلكه اللي هي اسمها الستانلس ديت عشان ادعك بيها الحمام. وبعد بصوا انا هنا بلبس كيس، كان الجلافزات خلصت من عندي، ده جنرال بدعك بيه حلو قوي بيدي ريحه كويسه. كنت اقول لكم ايه، ايوه السلكه ديت بدعك بيها، بس انا كنت بعمل ايه في من ديت نوعين اللي هي الصغيره والكبيره، فانا بجيب الصغيره للتويلت نفسه والكبيره للسيراميك والحوض والبانيو، عامله واحده للتويلت دي بقى فتحتها ورميتها على طول، يعني انا بجيبها واسيبها اسبوع مثلا وبعد كده ارميها. بس رميتها ليه بقى؟ عشان انا كنت راميه اللي هي بتاعه التويلت فدعكت بيها التويلت فرميتها فزعلت، ما كانش عندي غير، بس مش مهم ما علينا يعني 3 ولا 4 جنيه مش مهم، مش فارقه ازعل ليه مش فاهمه، بس عشان هكسل انزل اجيب يعني انا خلاص يعني ممكن يكون الحاجه بنساها يعني. المهم ايه انا كده بدعك المرايه وبعد كده انزل على الحنفيه وبعد كده انزل على الحوض وبعد كده انا في الحمام بقى لما باجي ادعك كده الحمام كله بعمل ايه، بمسك السيراميك لما باجي اعمله كله بمسك ومعلومة بس كده للناس اللي مش عارفة، لما نيجي ندعك التويلت كله نعمل ايه، ندعك الاول الحاجات اللي هي الحوض المراية البانيو السيراميك، وبعد كده اخر حاجة خالص التويلت. اوكي عشان يعني مش مستحب. بس بدعك بقى السيراميك بتاع الحمام، والله العظيم بمسك سيراميكا يعني مربع عشان ما اتلخبطش، عشان بنسى انا بدأت فين ورحت، ما بعرفش اعمل عشوائي كده. انا هنا دعكت الحوض والبانيو وببدأ اعملهم بالشطاف ده بالمية كده ايه، البتاع ده بيساعدني قوي يعني في الحمام وانا بدعكه. انا نقلت كل حاجة على الحوض وهبدأ ارجعها تاني بس اشطفها طبعا الاول. ببدأ بقى اعمل ايه، كنت بقول لكم ايه سيراميكا يعني اعمل السيراميكا تخلص اعمل اللي بعدها، بقعد كتير جدا بس اللي هي العاملة العميقة يعني ديت، لكن اللي انا بعمله ده مثلا يومي او ممكن يوم ويوم ادعك كده واعمل ايه اليوم اللي انا ما ادعكش فيه صابون بقى وسلك وكده، بس المرايه كانت مجيره عشان كنت امبارح ما عملتوش، يعني انا ايه عملته النهارده بعمل باي ديتول او اي حاجه والمناديل اللي هي برضو اللي هي بتاعه المطبخ زي مناديل المطبخ التقيله دي او مناديل المطبخ، واعمل بيها كده امسح من بره الحاجه كده، دي دمعه يعني، ده الصبح كده اول ما بصحى.
بس هبدأ بقى ادعك التويلت هنا. انا من ساعة ما اتجوزت مش بعرف ادعك الحمام عموما غير وانا لابسة حاجة في ايديا، بقرف جدا. والحوض مش بعرف اسلكه بايديا، لازم بمعلقة كده افضي الحاجة وبعد كده اشيلها بالراحة خالص كده، اللي هي السدادة نفسها اسمها الصفاية بتاعة الحوض، وبعد كده ارميها في الباسكت. لكن مش بعرف خالص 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 اسلك الحوض بتاع المطبخ بايديا. هنا مسكت اللي هي البتاع بتاعه التويلت ديت ودعكت بقى من جوه، كان نضف خالص يعني، حلو قوي هاربكت ده. وبحط حبه جنرال معاه او صابون مواعين عادي لو مفيش، وادعك. وممكن برضو صابون مواعين في الحمام عادي، اقل امكانيات ممكن ننضف. بس انا هنا بعمل الشباك، بس كنت عاملاه اول امبارح دعكاه يعني كله كده، وانا بعمل الحمام نفس العمله اللي انا بعملها دي. المهم كنت بقول لكم على السيراميك بتاع الحمام، ممكن ناخد فيه ساعتين بدعك واحده واحده عشان ما اتلخبطش، عشان كله يبقى نظيف. هيثم بيقول انتي ممله والله، يعني بيكره لما بدخل اعمل الحمام. بس ندف اهو بقى فل. والله والله تسلم ايدي وحياة ربنا، رجعت الحاجه مكانها. انا حاطه كوبايه هنا البينك ديت وقلباها، عشان انا ومحمد لما بيغسلوا اسنانهم مش بيعرفوا يمضمضوا، فبيعملوا بالكوبايه كده يشربوا يمضمضوا كده يعني. المهم عملت بقى كوبايه النسكافيه وكده بقى خلصت، وكانت الشقه نظيفه، وهقعد بقى اشرب كوبايه نسكافيه، وهو ده باين اللي ما نايمنيش يعني اكيد. بس هنا انا مش بحب الرغوه تبقى تقيله، بحبها فيها رغوه يعني. هتشوفوا دلوقتي انا مكتره ميه شويه ليه، تبقى الرغوه خفيفه كده، ما تبقاش تقيله خالص كده. المهم كده بقى بعمل كوبايتين نسكافيه وهقعد ومش هنام. ما نمت الساعه 7 الصبح. وهنا خلاص كنت غليت اللبن وصبيت اللبن. بص الكوبايه والله يعني، الكوبايه تتحدث عن نفسها، الفيديو نفسه يتحدث عن نفسه. شفت غسلت المواعين وعملت المطبخ والحمام، يعني حلو حلو. هنا لازم الحركة الأخيرة دي، مع انها ملهاش اي لازمة غير شكل، بس العين طبعا يعني بتاكل قبل البق او بتشرب قبل البق. ما علينا، ده الحمام خلاص قفلته والحمد لله كده لمع وبقى جميل. ومسحت الطرقة ولمعت المطبخ كله والمطبخ نفسه اللي هو البادي نفسه بتاع المطبخ، وخلاص كده. ورأيكم في الكوباية حلوة؟ ما تنسوش تحطوا لايك لما توصلوا عند النسكافيه، يبقى كده في لايك اهو كده. خلاص بوريكم المطبخ، هو صغنون بس حلو الحمد لله. الحمد لله احسن من غيرنا الحمد لله. لما اقول لهيثم المطبخ صغير يقولي الحمد لله انت احسن من غيرك. الحمد لله طبعا والله العظيم. على نعمة ربنا اقسم بالله، يعني احنا في نعمة. دول الثلاث حاجات اللي مش بستغنى عنهم، العسل طبعا والنسكافيه والنوتيلا، بس دي مش الاصلية، دي اسمها نيوتيلا. المهم ما علينا. وبكده اكون خلصت الفيديو. اقول لكم